السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واش راكم خوتي في الجزائر؟ لاباس؟ حبيت نقول لكم برك اليوم رانا نديرو installation تاع chaudière، راح نحطوها هنايا كيما راكم تشوفوا. La chaudière هاي ليك، هذه West Bosch، c'est une chaudière allemande West Bosch، هاي ليك جديدة. انا رايحين نعلقوها ان شاء الله. اليوم انا راح نعلق غير la chaudière، وباذن الله غدوه ان شاء الله نكمل l'installation. تسمى اليوم راني وريت لكم نعلق la chaudière، راني رايح نثقب القابي تاعي. ال batterie نثقب التقابي تاعي على كل حال باش la chaudière تاعي تمشي. عندي ثقب هنا، ثقب هنا، ثقب هنا. كيفاش دير؟ عندكم في الجزائر واحد الكارت يجي مع la chaudière، ال carte هذا لازم تحطه، كي تحطو دير له ال niveau تاعو. هاي الثقبه تاع ال cheminée من يخرج دير له ال niveau تاعو، ومن بعد واش دير؟ دير التقابي تاعو كاع اللي يحطوهم لك هنايا. دير niveau، يكون عندك niveau صغير هكذايا، دير ال niveau تاعو هنا يكون niveau، ومن بعد تقبلو كاع التقابي تاعو. كي تكمل بهادوما تسمى راك درت les repères ديالك، les repères تاعك راك درتهم كامل. تتقب دير les chevilles خشان. كي تكمل نحطو نعلقو هذه تتعلق باش نعلقو فيها la chaudière تاعنا. اليوم بدينا، اليوم جات السلعة. Put it back، put it back. رجع رجع ال plan. ال plan هذا هاي ليك قال لي رد. راني كيما راكم تشوفوا تقابي كاع جاو سوا سوا، كيما راكم تشوفوا تقابي كاع جاو سوا سوا. ولكن نحط ال niveau تاعي تقابي كاع جاو سوا سوا كيما راكم تشوفوا فيهم، ثقيلة شوية واحد. كنحط ال niveau تاعي راهو ال niveau كيما راكم تشوفوا. السلام عليكم. كيما تشوفوا تقبنا تقابي، راني نحط في ال support تاع la chaudière، نحط فيها هكذايا. نحطها هذه هي les vis تاعها، لازم نبدلوهم مالك. Voilà نزيروهم المليح يكون ال matériel. Voilà كيما راكم تشوفوا فيها صحيحه. نديرو niveau تاعنا، هذوك les vis لازم رقاق رقاق. نديرو ال niveau تاعنا، ال niveau تاعنا هذا فيه تكير نديروه. الله يبارك. هاي ليك نقدروا ناجستيوها شوية، تقدر تطلع شوية من هاد الجهة ناجستيوها، بصح ماشي حاجة، بصح ماشي حاجة. Bon سيو نديرو هذا نتقبلهم في الله. نزيدو هذا الخراني بإذن الله نجيو هنا. Voilà donc هادي راهي مسيبورتيه الله يبارك. دوك واش نديرو؟ نحطو la chaudière ان شاء الله نعاودو نديرو. السلام عليكم. هذا هو اللي نتقبو به، نجي لهنايا ونتقبو به باذن الله، بصح ماشي اليوم، غدوه ان شاء الله. انا بلاصينا عاود le support ونتقبو بهذه ان شاء الله. هكذا خوتي يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم، وغدوه الصباح ان شاء الله نكملوا معكم الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله خوتي، واش راكم لاباس؟ كيما شفنا البارح درنا هديه، واليوم رانا رجعنا هاي la chaudière تاعنا باش نبلاصيوها. رجعنا باش نتقبو التقبه هذيك تاع la chaudière من يجوز ال cheminée، حنا نقولوا ال flue pipe. راح نتقبوها هنايا كيما كنتو تشوفوا، وهاي la scie-cloche اللي نتقبو بها. السلام عليكم، ها هو نبيل دابا غيدير يتقب، يدير ال flue. Bon، هنايا نحن نديرو بهاد la chignole هادية باش نشدو البلاصة تاع ال scie-cloche هادي، ومن بعد عندنا spécial، عندنا chignole spéciale هاي ليك، spéciale تاع هاد الشيء، تجري تسمع la vitesse تاعها. حنا نديرو مع الاول le placement تاعها. كيما كنتو تشوفوا هاني كيفاش نتقب التقبه، رانا بالعقل معاها التقبه ان شاء الله. هذيك كيفاش تقب باش نديرو l'emplacement تاعها باش ما تزغش بزاف، ومن بعد نديرو l'emplacement تاعها باذن الله. انا رايحين نديرو la chignole هادية. نبداو نديرو بهادي، خلاص نديرو بهادي. هادي راهي. السلام عليكم ورحمة الله. كيما راكم تشوفوا التقبه درناها هاي ليك، bien sûr ب la scie-cloche هادية. ودوك ال tuyau تاعنا، هاو ال tuyau تاعنا هاو ليك، سمحوا لي، هاو ال tuyau تاعنا كاش يخرج، هاو ليك يجي فوق la chaudière. السلام عليكم خاوتي، اسمحوا لي les vidéos راني نصور ونقطع. علاش؟ هذه c'est une installation، c'est pas la maintenance، ونروحوا بالعقل معاكم نخدموها ان شاء الله وتستفادوا. هذيك التقبه درناها كيما راكم تشوفوا، درناها بال scie-cloche هدايا، تاخذ 5 دقائق. ال chignole c'est une هديه spéciale تاع les scies-cloches، وكيما تعرفوا عندنا les diamètres بزاف، les diamètres هنا كيما راكم تشوفوا les diamètres تاعنا. donc ال cheminée تاعي يخرج، ما عندك ما تكسر الحيط، لا تكسر، يخرج directement، ومن بعد نديرو له ciment ونبلاصيوه في la chaudière تاعنا. دوكا عندي دوك نقي هاد الغبرة اللي كنتو تشوفوا فيها، هي normalement ب l'aspirateur، mais بصح l'aspirateur اللي جبناه ما فيهش الشكاره هذيك لداخل باش ترفد الغبار، ما حبيناش نغبرو كاع الدار. معليش نديرو حنا هكذا، نخدمو هكذا ب la broche، نحيو كاع الغبار اللي هنايا. malgré دخلنا شوية في ال tuyau هذا كيروح مع الماء ماشي مشكل. نحينا الغبار تاع la chaudière هادي، نقيوها bien كيما كنتو تشوفوا. ها voilà ال radiateur هادي نحا من على كل حال. دركا خلاص رانا نحينا الغبرة، هاي la chaudière تاعي خلاص تقبت لها ال cheminée تاعها من يجي. دوك واش عندي ندير؟ نرفد la chaudière هادي ونبلاصيها هنا ان شاء الله. وكي نبلاصيوها باذن الله لازم نتعاونوا عليها، راهي ثقيلة. نعاودو ندير لكم فيديو نوريكم كيفاش ديروا، من بعد نحو رادياتور ونديروا التيوات تاعنا. مع العلم كاين واحد الجزائري ان شاء الله ابو عبد الله راح يلحق يعاوننا ان شاء الله، وكي يلحق ان شاء الله رانا نديروا d'autres vidéos، بنادم يزيد يتعلم منكم وتتعلموا منا ان شاء الله. هاي السلام عليكم فيديو. السلام عليكم ورحمة الله. كيما راكم تشوفوا عبد الملك واش راهو يدير، انا رايحين نفيديو système. باش نفيديو ال système عندنا تما la vanne de vidange كيما راكم تشوفوا فيها، يدير لها tuyau، نفتحوا العين هذيك والماء نخرجوه لبرا. tuyau هاوليك لهنايا، الماء يخرج لبرا، هاي لبرا هنايا كيما يقولوا. الماء تاعنا يخرج هنا، خرجوا له، خرجوا له، لا تخرجوا من تما، خرجوا من تما، افتح من تما، افتح، خرجوه من الجنان الجهة اللي مليح. Voilà خير هكذاك، voilà هاك هاك. Voilà فيديو ال système تاعنا. دوك ال système هاوليك نخرجوه لهنايا. دوك ال système هذاك هاوليك حنا كاين فيديو كاع ال système باش نحيو رادياتور باش نجوزو التويات تاعنا، ومن بعد الرادياتور نديرو وحده verticale هنايا. بالعقل بالعقل هكذا خوتي. رانا مع مالك. افتحها دوكا، تخليها تفيدا وروح غلق الفوق. افتح، معليش، افتح افتح، le temps اللي تروح تكون تغلقت. هام ليك les clés، سي افتح بهادوما، راك تصيب الاخر. voilà، دوك مالك يفتح. طلع الفوق. voilà voilà، كيما كنتو تشوفوا الماء. كيما كنتو تشوفوا، انا الفيديو في الماء تاعنا، هاي ليك الماء تاعنا او يخرج. اصبر، voilà، الماء كيما كنتو تشوفوا فيه موسخ كاع، موسخ خامج. donc هنايا لازم تعرفوا، هنايا كي يكون الماء موسخ هكذا، هذه c'est une installation قديمه. دير له حاجة من تحت. اسمع، نحي هذاك، نحي هذاك ال tuyau، نحي هذاك ال tuyau. ماشي ال tuyau. نحي ال tuyau الاحمر هذا، نحيه نحيه. شوف، دير الاخر، دير directement هذاك، دخل هذاك. voilà، شوف، جيب البلوتوث، سخنو ودخلو. جيب البلوتوث، دير ماشي هذا كبير بزاف. ماشي هو هذا اللي كيسيل. شكون اللي راهو يسيل؟ لا لا، هذاك هذا عبد الملك. هذا اللي، ها شوف، ها شوف. راهو يسيح هو. هذا. معليش، دير له حاجه، دير له كاسرونه ولا شي حاجه، خاش نقعدوا هنا. هذوك كان دير له كاس، اغلق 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 اغلق. جيب كاش كاسرونه ولا بيدونه ولا هذيك تاع اي حاجه. وين ديك الخضر؟ وين؟ واش من الخضر؟ هذيك ال tuyau الخضر. ال tuyau الخضر، اي هذاك خير، هذا هو ال meilleur كاع، كيما تاع الجزائر. هذا c'est ال meilleur، هذا هو اللي يدخل. voilà، روح. voilà، هكذا افضل. افتح، شوف. طلقوا. افتح افتح، هذوك الماء يحبطوا. افتح افتح. معليش، دير له، قلت لك دير له كاسرونه من تحت، دير له كاسرونه. c'est bon، راهو يجي، ها راهو يجي خير هكذا. هاوليك او يخرج très bien كاع، خليه يخرج هكذا très bien. خامج. très bien، خامج جا. donc الماء راهو خامج، دير له كاسرونه برك من تحت الحمام باش ما نخدموش في الماء حنايا. دير له كشف، voilà، دير له هذا، هاي très bien. donc حنا كي كاين الماء خامج عندنا une machine détartrage. هاد la machine هادية détartrage، هادي واش دير؟ هادية هادي نقيو بها كاع ال circuit قبل ما نحطو la chaudière جديدة هكذا خاوتي. علاش؟ لو كان تحط la chaudière جديده، déjà ممنوع في هاد البلاد تحط une chaudière جديدة في circuit خامج. donc خاوتي، كيما راكم تشوفوا، ما نقدرش نقعد نصور en même temps نخدم. باذن الله راني رايح نكمل الخدمة ومن بعد نعاود ندير لكم فيديو. يعطيكم الصحة ورحمة الله وبركاته. كيما كنا صباح هنايا، دوك الليل، رانا في الليل، انا رايحين للدار. كيما كان يشرح صاحبي عبد الملك وكنت نشرح انا، la chaudière هاي ليك ندارت، تيوات. عبد الملك تصوروا في تيوات، تيوات ندارو. او ليك لالي، ها لالي. عندي ال retour تاعي هذايا تكير يرفد الخماج درناه، هذا تاع ال calcaire درناه، وعندنا تاع الغاز هاوليك. درنا l'installation، سقناها مع l'aller-retour كيما راكم تشوفوا. هاوليك، زيدوا لهم الغاز. الغاز كان عندنا هدايا galvanisé، نحيناه، درت واحد نحاس، هبط لتحت، يدور كاع، يطلع ويطلع la chaudière تاعي. واش قعد لنا؟ قعد لنا غير الماء سخون والماء ما سخون، الماء بارد الفوقه وما سخون هنايا. كاين حاشاك طوالات هنا من اللور، نديرو لها ما سخون ان شاء الله ونفرح. حبيت نوري لكم حاجه، حنا هاولك باش نسوديو بهادو، نسخنو tuyau ومن بعد نخدمو بالعقل، ماشي كيما. كيما في البلاد قرعه غاز ولا هاوليك التاويل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيما راكم تشوفوا انا مع النحاس مازالنا نخدموا بما سخون. عندي هنايا عيطوه chapeau gendarme، هاوليك راح نسوديوه. لازم تعرفوا حاجة، حنا سهلة في الانجليز هنا. هذيك شوف هنا عبد الملك، هذيك la soudure تاع القرعة غاز و l'abrasure هذيك كاع ما نخدموهاش. هاي ليك و les installations هنايا كل ساهل. شوف كيما هاد chapeau gendarme، هذا chapeau gendarme هذا déjà فيه l'étain، كي نضرب هكذا يخرج l'étain. شوفوا مليح راني نسخن فيه دورا دوك تشوف l'étain خرج، l'étain يخرج وحده، déjà فيه l'étain هو. تسمى هنا كلش ساهل، الحكومة سهلت الخدمة. هاو l'étain خرج، انا نزيد له شوية برك. ها فرات نجي لهدايا كيف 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 يخرج l'étain، راني معاه هكذا. هاو l'étain خرج، انا نزيد له شوية هكذا وفرات. هنا راكم تشوفوا باللي الحالة سهلة، la soudure الخدمة سهلة ما فيهاش حاجة كبيرة. دوك حنا تجوزنا هذا tuyau تاع الماء سخون ورايح للاخر. دوك لصقت tuyau تاع الماء سخون تاعي، بقات لي connexion ما سخون ما بارد الفوقه، وباذن الله خلاص. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم الحد، اليوم الاخير ان شاء الله، مش الاخير نوليو غدوه، بصح l'installation الحمد لله فرات. كيما راكم تشوفوا تيوات هامليك l'aller-retour هنايا، وعندك الغاز tuyau اللي جبناه كيما قلنا نحينا هذا ودرنا tuyau تاع الغاز. la chaudière هاي ليك الحمد لله، هاي 66 degrés 2 bars. هنا تاع الماء سخون، وهنا تاع واسمو تاع les radiateurs. ريح هنا تشوف الخضرة هذه. دوك كي نفتح الماء سخون تشعل. خليني ندخل هنايا نفتح ماء سخون. راني فتحت ماء سخون، la chaudière دوك تقلع. هاي شعلت هنايا، عندي la flamme. Cheminée تاعي تشوفوه درتو من برا. هاي تشوف روح، هاوليك cheminée تاعي راهو من برا، او كيما كتشوفوا فيه شاعل. لازم حنا la régulation ما يكونش 30 سنتيمتر من هنا، هنا كاين 47 تسمى مليح. الماء بارد كيما كتشوفوا tuyau تاع النحاس هذا اللي جبناه ما بارد، جبناه من هنايا. هاوليك مين جبناه من هنا، دينا له روبيني تاع الجنان، والماء بارد يروح يدخل هنا. هذا tuyau تاع ال condensation في الجزائر ما كاش هديه، وهديه تاع la soupape حبتها له. هذه هي دوك la chaudière الحمد لله راهي تمشي. نغلقوا الماء ونقول لكم والله بارك الله فيكم على المتابعة ويعطيكم الصحة والسلام عليكم. حنا نروحوا دوك للدار، والله غير عيينا، ما تبقاش تتبع. بقاو على خير، نروحوا للدار باذن الله ونروحوا نشوفوا الدراري ويعطيكم الصحة. الهربة تسلك، هذا حب يزيد يشدني على خدمة وحنا انا والله غير عييت خلاص. على خير fourgon و direct للدار بسلامه، حلقة واحدة اخرى ان شاء الله. بسلامة.